تعالوا ندخل بقى على الثيرد هارت ساوند. الثيرد هارت ساوند باختصار ان حصل الفلو بتاع الهارت الافكت بتاعه زاد. امتى يزيد الفلو؟ لما حجم او كميه الدم تزيد. تعالوا كده نبص ازاي. ادي الهارت خلاص. بيحصل فين؟ الثيرد بيحصل في الميترال مثلا، والتراكاسبيد مؤقتا كده خليها عشان تثبت عندك في دماغك. لو افترضنا ان الدم هينزل من الفنتركل هنا، من الاتريم للفنتركل، خلاص نزل الدم. لو في هنا شويه ريجيرش في الميترال ريجيرش اثناء السيستول، لما يجي يضرب هنا المفروض ده مقفول، فهيضرب ويروح فين؟ في الاورطه. لكن شويه دم هيرجعوا فين؟ هيرجعوا هنا في الفنتركل. فالدم الجديد اللي جاي هيبقى معاه شويه الدم اللي راجعين، فعامل كاني زودت الدم، زودت الفلو، فيقوم ظاهر لي الثيرد هارت ساوند. ده باختصار ثيرد هارت ساوند. هل ممكن اسمع الثيرد هارت ساوند في نورمال؟ ممكن. تمام. طيب الفورث هارت ساوند ايه هو؟ بمنتهى البساطه الفورث هارت ساوند هو ان انا بعمل كونتراكشن وقدامي فنتريكل ريجيد او نوت الاستيك، مشدود او فايبروس. يعني ايه؟ ادي الهارت خلاص، وادي الاتريوم. تمام. الاتريوم بينزل الدم كده، الاتريوم بيكونتراكت. لما يكونتراكت العادي قدام الهارت الكويس اللي هو المصل بتاعته كويسه ما فيهاش مشكله، فبيكونتراكت بالطريقه الطبيعيه العاديه. لكن افرض هنا في اسكيميا. تمام. لما يعمل اسكيميا يبقى المنطقه دي مشدوده او ريجيد. تمام. في هارت فيلير، كارديوميوباثي، اي حاجه من الحاجات دي كلها ماشي. او الفنتركل مشدود. خلاص لما اجي عاوز اعمل كونتراكشن هنا عشان افضي هنا، ايه اللي هيحصل؟ فهذا الفنتركل خلاص عايز مجهود اكبر علشان ينزل هذا الدم. فلما يجي ينزل الدم بهذه الطريقه ويخبط معايا في الفنتركل هسمع الفورس هارت ساوند. يبقى الفورس هارت ساوند باختصار هو عباره عن ان الاتريال بيكونتراكت قدامه في نون الاستيك فنتركل، سواء كان في اسكيميا في الفنتركل هكذا. طب ايه اكتر حاجه تخلي لي هذا الفنتركل مشدود؟ الهايبرتنشن، السيستميك هايبرتنشن. ما هو قدامه هنا عندنا في هنا مين؟ في هنا الاورطه اهيت. تمام. في هنا قدامه الضغط الزياده باي سبب من الاسباب، فالفنتركل عمال يفعص نفسه علشان يعمل ايه؟ عشان يتغلب على هذا الضغط، فكانه مشدود متوتر. فلما يجي الاخ ينزل الدم كانه نزله قدام الريجيد فنتركل، يعني مشدود، يعني ايه؟ يعني مش الاستيك، فيحصل الايه؟ الفورس هارت ساوند. في كلمه جميله كان بيقولها الدكتور طارق. تمام. يقول لك لو موجود الفورس هارت ساوند وبعدين اختفى، تفكر في ايه؟ تفكر ان اللي كان المفروض عامله مش موجود. اللي هو اول حاجه ايه؟ الاتريا المفروض كونتراكت وهو معدي الدم تسمع ايه؟ صوت الفورس هارت ساوند. امتى يختفي؟ لما الاتريا يعمل كده او مش كونتراكت كويس. ايه اللي يخلي الاتريا ما يكونتراكتش كويس؟ الاي اف. ده ممكن يجي لك سؤال يقول لك لو اختفى الفورس هارت كان موجود واختفى، تفكر في ايه؟ تفكر في اف. ما هو كان بيكونتراكت قدام الاستيك ايه؟ النون الاستيك فنتركل. طب امتى يختفي بقى؟ امتى يختفي؟ لما الفنتركل ده ما يعملش كونتراكشن او الكونتراكشن بتاعه مش فعال. اللي هو كده، اللي هو مين اللي بيعمل كده؟ بيرفرف الايه؟ الاي اف. عندنا اوبننج سناب وايجكشن كليك. الادد ساوند سوري. يبقى اوبننج سناب وايجكشن كليك. اوبننج سناب بتبقى مايترال وترايكاسبيد الاخوات اللي مع بعض على طول، والايجكشن البلمونري اللي هو ايه؟ الارترز اللي هو الشرايين البلمونري والاورتيك. بيحصل ايه لما يكون في ريجيد؟ لما يكون في ريجيد فالف يحصل مع المايترال والترايكاسبيد بنسميها اوبننج سناب، ويحصل مع البلمونري والاورتيك يحصل ايه؟ ايجكشن كليك. خلاص كده. يبقى احنا كده عرفنا امتى الفالفات بتفتح وتقفل، امتى اقدر احسب ان هي سيستول ولا دايستول، وامتى ان انا اعرف كمان دلوقتي الايه؟ الاس 1 والاس 2 والاس 3 والاس 4. خلاص. اس 1 قلنا بتاعت الماترال والترايكاسبيد، اس 2 بتاعت الايه؟ الاورتيك الشرايين والبلمونري، اس 3 دي بتاعت ايه؟ بتاعت الفلوس زياده، اس 4 بتاعت ايه؟ بتاعت ان الاتريم بيكونتراكت وقدامه نون الاستيك فنتركل. خلاص. خلينا بدول ما نشوف ايه اللي هيحصل هنا. يجي بقى يرسموا لك ويقول لك ايه الرسمه اللي انت بتشوفها اول ما بتشوفها من قافلين الكتاب. يقوم عامل لك خط كده ويعمل لك هنا اس 1 ويعمل لك هنا اس 2، يفضل يشخبط
ماشي، شخبطه كده وحاجات واحنا مش فاهمين ده ايه. تعال نفهمها. ماشي، وادي اس 1. ما هو اس 1 فيرست هارت ساوند، وبعدين سكند هارت ساوند، وبعدين فيرست هارت ساوند، وبعدين سكند هارت ساوند، وهكذا. خلاص كده تمام. تعالى نشوف ده الطبيعي. تعالى نشوف لو في مايترال ستينوسس. مايترال ستينوسس يعني الصمام ضيق. خلاص، يعني الصمام ضيق. نرجع للكلام بتاعنا مره ثانيه. اول حاجه في المايترال انا هفكر في اس 1 ولا اس 2؟ هفكر في اس 1. ماشي، يبقى اس 2 هنا هتبقى نورمال، ما فيهاش اي مشكله، الطبيعي بتاعها ده نورمال. لسه ما نعرفش اس 2 بقى، يعني هما كده المفروض يبقى كده مثلا، اللي هو النورمال يعني. مايترال ستينوسس. تعالوا نرجع للقاعده اللي احنا قلناها زمان. خلاص، المايترال ستينوسس انا في المايترال والترايكاز بحكم ازاي على قوه الصوت؟ بحكم على قوه الصوت لما الريجيديتي تتغير، صح ولا لا؟ كل ما كان ريجيد اكتر كل ما كان صوته اعلى اكتر، صح ولا لا؟ تمام قوي. هنا ستينوسس يعني ريجيد اكتر، يبقى صوته اعلى ولا اوطى؟ يبقى الفيرست هارت ساوند از اكسنتويتد فيعلى، اسمه اكسنتويتد فيرست هارت ساوند. تمام كده؟ حلو تمام. السكند هارت ساوند هيتاثر؟ لا، لان اورتك وايه والبلمونري مش داخلين معانا. تعالوا نشوف بقى الموضوع ايه. ادي الاس 1 خلاص، وادي الايه الاس 2. الاس 2 قلنا احنا اللي هو الكلوجر بتاع مين؟ الكلوجر بتاع الاورتك والبلمونري. خلاص، هنا السيستول وهنا الدايستول. ليه هنا السيستول وهنا الدايستول؟ لما قفل الميترال والترايكاسبيد قفل، بيقفل امتى؟ انا عاوزه يقفل امتى؟ عاوزه يقفل في الوقت اللي الدم ايه بيتضخ فيه، اللي هو فيه السيستول، صح ولا لا؟ عشان يخرج في الشرايين. فالاس 1 قفل، يبقى الحته دي كلها عباره عن مين؟ عن السيستول. الاورتيك والبلمونري هنا في اس 2 تمام، هتقفل، يعني الساوند هنا هسمعه فقفلت. مش احنا قلنا الساوند بنسمعه لما الفالف يقفل؟ قفلت. بتقفل امتى؟ بتقفل لما انا عايز الدم يملى، يعني في الدايستول. يبقى ده الدايستول. عرفنا الدايستول ليه ودايستول ليه، وعرفنا اس 1 واس 2 واس 3 واس 1 تاني ليه. تاني بسرعه. خلاص، انا في اس 1 ايه اللي بيحصل؟ انا عايز مين يكون قافل في اس 1؟ ماشي، او مين اللي بيقفل في اس 1؟ اللي بيقفل في اس 1 هو الميترال ماشي والترايكاسبيد. لما بيقفلوا هو المفروض يقفلوا امتى؟ زي ما احنا اتفقنا، يقفلوا ساعه القلب لما انا عايزه يكونتراكت علشان يطلع الايه الدم في الشرايين بس، اللي هو الاورتيك والبلمونري. فهنا امتى هذه الحكايه بنسميها ايه؟ سيستول. فهنا دي اسمها سيستول. نيجي لغايه اس 2. اس 2 يمثل ايه؟ الكلوجر بتاع الاورتيك والبلمونري. احنا عايزين الاورتيك والبلمونري يقفلوا امتى؟ لما الهارت يكون ريلاكس عشان يملى كويس. خلاص، يبقى هنا اللي بعدها دي اسمها ايه؟ امتى الهارت يبقى ريلاكس؟ اسمها دايستول، وهكذا تكرر الحكايه. خلاص، يبقى الميترال ستينوسس. احنا قلنا الميترال ستينوسس في الاستينوسس بتاع الميترال فالف. خلاص، في الاستينوسس بتاع الميترال فالف الميترال ضيق. خلاص، يعني مش عارف يفتح، صح؟ الميترال ضيق مش عارف يفتح. المفروض يفتح امتى؟ المفروض يفتح في الدايستول، يعني انا في المنطقه دي. خلاص كده حلو تمام. ايه اللي بيحصل بقى هنا في هذا الموضوع او في الميترال ستينوسس؟ انا كده خلاص وصلت ان انا بقيت في الدايستول اهو، انا عاوزه يفتح هنا. فالميرمال اللي هسمعه في الميترال ستينوسس هو في الدايستول، لان انا عايزه يفتح في الدايستول. خلاص طيب، اللي بيحصل يا جماعه حاجه بسيطه قوي. بص، ادي الفنتريكل وادي الايه وادي الاتريوم وادي الفنتريكل. الاول ما الفالف يتفتح الدم بينزل بالجرافيتي عادي خالص الاول، لغايه ما بيتبقى حبه دم، فيقوم فاعص ايه الاتريوم نفسه، يقوم عامل كونتراكشن شويه عشان ينزل بقيه الدم الموجوده. فايه اللي هيحصل؟ هتفضل ماشي هنا شويه بس كده، الدم عمال ينزل عادي، بينزل في الايه مفيش اي كونتراكشن ولا في اي حاجه ولا في ايه حاجه حصلت، لغايه ما يحصل الحته اللي فيها ايه الكونتراكشن بتاع الاتريوم دهوت. خلاص، فيبتدي اسمع صوت المرمى بقى ساعتها. اسمعه فين؟ هنا كده اوصفها لي، اسمها ميد دايستوليك. بس ليه ما سمعتوش في الاول؟ لان في الاول الدم نزل عادي لوحده، اول ما فتح الصمام هينزل الدم لوحده كده،
تمام، لغايه ما يوصل بقى يفضل نازل نازل نازل. انا عايز بقى الحبه الباقيين دول اقوم ضخخهم، تمام، علشان اكمل على الدم. فهنا ايه اللي هيحصل؟ الكونتراكشن دي لما الايه الدم هو بيعدي، اقوم سامع المرمر فيها عشان في بريشر جامد عليه، فاسمعه فين؟ هيفضل ماشي الدم عادي مفيش مشكله، مش سامع حاجه، مش سامع اي مرمر، لغايه هسمعه هنا لان ابتدى الدم ايه؟ اسمعه ايه؟ يحصل له هذه المشكله. تمام، يفضل لما الضغط يزيد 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 في الفنتريكل، يفضل يزيد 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 هنا كده، يقوم زايد عندي كمان في بعد ما الدايستوليك، فيسميها بري سيستوليك. صح ولا لا؟ قبل السيستول، ما هو في سيستول تاني، ما هو نفس الحكايه. تمام تمام. ادي الخط بتاعنا الجميل، وادي الفيرست هارت ساوند، وادي السكند هارت ساوند، وبعدين نخش على الفيرست هارت ساوند وسكند هارت ساوند وهكذا. تمام. وانا هنا هتكلم عن الميترال ريجيرج. الميترال ريجيرج. طيب تمام. الفيرست هارت ساوند اهو، بسمعه امتى؟ بسمع الفيرست هارت ساوند امتى؟ لما الميترال والترايكاسبيد يقفلوا. بيقفلوا امتى يا حسام؟ تمام، بيقفلوا، المفروض انا عايزهم يقفلوا امتى؟ يقفلوا ساعه ما القلب عاوز يضخ الدم. بيضخ امتى؟ في السيستول، يبقى هم قافلين في السيستول. يبقى لما قفلوا هنا دخلت على السيستول لغايه ما وصلت الاس 2. اس 2 بسمعه امتى؟ لما الاورتيك والبلمونري يقفلوا. بيقفلوا امتى يا حسام؟ بيقفلوا لما انا اكون عايز الهارت يملى من الفنتريكل، من الاترا، من الفنتريكل، عايز الشرايين تبقى مقفوله، تبقى اللي هم الاورتيك والبلمونري، تبقى ده بيتقفل امتى؟ بيتقفل اثناء الدايستول. يبقى اللي جاي بعد اسمه الدايستول، يبقى ده دايستوليك. دايستول. تمام. يبقى عرفت تقسيمه الايه؟ التقسيمه وجت ازاي، واس 1 والحاجات دي كلها. خلاص. الميترال ريجيرج، احنا قلنا لما احنا بنحكم عن الميترال بنحكم عن الريجيديتي، لما زادت الريجيديتي بتزيد الساوند، يبقى فيرست هارت ساوند عالي. خلاص. وتاني حاجه بعده اللي هي المسافه اللي بيفتح فيها، وتالت حاجه قلنا ايه؟ ان هو البروبر كلوجر، بيقفل كويس ولا لا. طب ده بيقفل كويس ولا لا؟ ما بيقفلش. بالقاعده بتاعتنا يبقى ايه؟ القفله بتاعته ضعيفه، يبقى الصوت بتاعه ضعيف. يبقى الصوت اللي هيعمله الميترال ضعيف. مين الصوت اللي بيعمله ميترال؟ احنا قلنا اس 1. يبقى اس 1 هيكون عالي ولا واطي؟ لا، هيكون واطي. اس 2 هيبقى ليها اي حاجه فيه تاثير في الموضوع؟ لا، ما هو الاورتيك والبراميل ما فيهمش حاجه، معنى اللي انت قايل لي متر ريجرش بس. تمام. واس 1 الثاني هيبقى نفس الكلام وهكذا. طيب الميترال ريجرش معناها ايه؟ احنا قلنا الميترال ستينوسيس يعني مش عارف يفتح كويس، لكن الميترال ريجرش مش عارف يقفل كويس، كل ما يقفل يبقى فيه ايه؟ خرم كده عمال يدخل ايه؟ هارت، عمال يدخل دم. تمام. فمش عارف يقفل. خلاص، مش عارف يقفل كويس. انا عايز يقفل كويس امتى؟ عايز يقفل كويس لما انا عايز الدم يخرج من القلب يروح الشرايين، يروح البلمونري والايه؟ والاورطه. امتى الكلام ده بيحصل؟ في السيستول. يبقى ايه؟ هيبقى المرمر عندي هنا في السيستول، يبقى انا المرمر عندي في الحته دي. صح ولا لا؟ طيب. ادي الهارت اهوت، وادي الميترال ريجيرج. خلاص، انا عايزه هنا يبقى مقفول. الهارت اول كان المفروض كده يتقفل كده، بس لسه في حته صغيره مفتوحه. الهارت اول ما السيستول يجي بيقوم عامل ايه؟ كونتراكشن، ما بيستناش بقى زي الاتريم، بيقوم عامل كونتراكشن. يبقى هبتدي منين؟ من الاول على طول، هنا من اول السيستول لغايه اخره. اول السيستول لغايه اخره، يعني كل السيستول معناها باد سيستوليك. ادي باد سيستوليك ميرمر، ادي الميرمر بتاع ما يمترجرش. هي بس الفكره عايز تعرف اس 1 ايه هو اللي بيتحكم فيها، اس 2 مين اللي بيتحكم فيها، تبقى ماشي واحده واحده. ده تفسير مين؟ تفسير هذا الموضوع. الميتر ريجيرج هبص على اس 1. اس 1 ده اهو. تمام. هيبقى اكسنتويتد بالقاعده اللي احنا قلناها؟ لا، هيبقى ديمينشد لان هو ما يقفلش كويس. خلاص. طيب الريجيرج معناها ايه؟ معناها ان هو مش عارف يقفل كويس. انا عايزه يقفل كويس امتى؟ اثناء الدايستول، اثناء السيستول، لما القلب ايه؟ يضخ عشان يمشي في الايه؟ في الشرايين. يبقى المرمر اللي هسمعه هيبقى فين؟ في السيستول، يبقى انا في الحته دي. خلاص. طيب ايه اللي حصل اثناء السيستول؟ اول ما المفروض الفنتركل بيملى بيقوم عامل انقباض على طول، ما بيستناش بقى عشان يضخ الدم. لما يعمل انقباض مفيش بقى ايه؟ فتره زمنيه زي الاول اللي احنا قلناها في الايه؟ في الاتريوم. فيبقى من اول السيستول لاخره هيحصل ايه؟ هسمع الميرمر ده على فيرست هارت ساوند لانه جاي من الماترال، يبقى اسمها بان سيستوليك ميرمر.